السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الميفي، العجينه المورقه اللي خدمتها لكم الخطره الاولى. راني درت لكم بها الميفي. عندي لهنا في كاسرونه غادي نخدموا الكريمه تاعنا كريم باتيسير، نص ليطره تاع حليب. لهنا درت في كاسرونه قلت لكم نص ليطره تاع حليب، ودرت 3 مغارف تاع السكر من الكبار تاع الماكله، و3 مغارف كبار تانيك تاع النشا المايزينا. نخلطوها كامل وندوها فوق الغاز، نطيبوها قد ما تتقال لنا. ها هي العجينه الكريمه تاعنا راهي تقالت. درت لها لهنا مغرفه تاع المارغرين، مغرفه تاع القهوه، مغرفه من الصغيره، وراني خلطت فيها. لهنا درت المغرفه تاع لافاني صغيره، ما ديروهاش من الضربه الاولى، درتها مع التالي باش تقعد تعطينا بنه، تقعد بنينه الكريمه تاعنا. نزيد نخلطها مليح ونجيب طبسي ونديرها فيها، نفرغ ونخليها تبرد. نفرغها كامل في الطبسي. نجيب لهنا بابي سيلوفان ونغطيها باش ما ديرناش قشره. نغلقها مليح الكريمه تاعنا باش ما يدخلهاش الريح. نحطها تبرد، قد ما تبرد لنا شويه ماذا بيكم ندخلوها في فريجيدان باش تبرد لكم بالخف. لهنا في طاولة العمل جبت شويه تاع الفرينه رشيتها، وجبت لهنا العجينه اللي خدمتها معاكم. نحلوها دروك على حسب السني، انا عندي سني صغير. من بعد ان شاء الله نوري لكم نقول لكم شحال فيه. صيبوه في صندوق الوصف. لهنا نحلو العجينه تاعنا على حسب السني. نحلوها بالطول، ومن بعد نزيدوها بشويه بالعرض. ما ترقوهاش بزاف وما تخلوهاش غليظه. ها هو السني تاعي هذا انا غير صغير، دروك ندير العجينه فيه. فرشت هنا كاغط تاعي من الفوق في السني، وحطيت العجينه تاعنا. جيبي فرشيطه ولا هذيك اللي نتقبو بها، تقبيها مليح باش ما تنفخناش، ولا ما عندكش ديري غير فرشيطه وتقبيها. ندخلها الكوشه طيب. عندي لهنا الفوندو، درت لهنا كاسرونه تاع الماء طيب ودرتها تذوب. ها هي العجينه تاعنا ري طابت لنا، شوف كي جات ذهبيه شابه، ما تخلوهاش تنحرق لكم. والكريمه تاعنا راهي بردت، درتها في زلافه وروح نخدمها باش تجيني رطبه، ما تقعدش هكا ثقيله، تجيني رطبه وتجيني مليحه باش من نفرخها في الكاطو تاعنا تتمشى لنا. نضربها ضربه ولا زوج، نخدمها. ها هي شوف كي جات رطبه. عجينه تاعي قسمتها على زوج، لما بغيتش نديرها عريضه درتها هكا على زوج، قسمتها. نجيب الكريمه تاعي
ونفوتها في الميفاي تاعنا. ما تغلضوهاش بزاف، الكوش غير مليحه، ما ديروهاش غليظه وما ديروهاش رقيقه. نزيدو ديرو الكريمه تاعنا ونكملو العمليه. والفوندو تاعنا راه فوق الغاز، منقصت له ومخلياتو باش ما يبردناش، خاطر هو غير يبرد صاي ينشف. هي راني قاع نفوت في الكريمه تاعي فوق الميفاي، باش تجينا تبقى مليحه. نزيد نحط الثالثه، نزيد نكمل العمليه، نزيد نكمل هاد الكريمه. والتاليه ما ديروش فيها خاطر غادي نديرو فيها الفوندو. يعني كاع نسقموها في الشفايف كاع، ما نخلوش بلاصه ما فيهاش. نجيبو حبات تاليه، ما نديروش فيها الكريمه، نخلوها غير هكا. جبت لهنا كاغط وراني ندرك عليها باش تجيني الحبه ماشي غليظه بزاف، باش تهود. دركو هكا عليها مليح باش تهود لكم. هي العجينه شويه راهي تتوسط، راهي تخرج لي منه من بصح بالطبع وسقموها ودركو مليح. ماذا بيكم ديروا كاس سني ولا ودركوا عليها. ها هي راني ندرك عليها كاع. نجيب الفوندو تاعي ها هو راه دايب، ونفرغ فوقها الفوقانيه اللي ما درت فيها الكريمه، راني درت الفوندو نفوت كامل عليه. وعندي شيكولا تانيك دايبه، خليتها دايبه وراني نفوت تانيك. ماذا بيكم ماشي حتى يبرد الفوندو وتفوتوا الشيكولا، ديروا الشيكولا مادام الفوندو راه حامي نديرو الشيكولا من الفوق ونديرو الخطوط هادو. نجيبو عود تاع الاسنان ولا هادو تاع الشوا هادو. جات ما شاء الله هاد الميفاي، جات خفيفه، جات تقروش، جات كي تاع برا، جات بنينه بزاف. ماذا بكم تدخلوها في الفريجيدان وتخلوها حتى تحكم روحها. انا بالحق تقلقت عليها ورحت تقلقت عليها وجبتها باش نوري لكم كي جات. ما كانتش قابضه روحها مليح. نتوما ماذا بكم تخلوها تتحكم روحها وتبقاو تقسموا فيها. راني نقسم فيها كاع في هذاك الشفايف، نسقم فيها دوك الزياده هادو كاع نقلعهم، هادوك ما ترموهمش، هادوك تاني تاكلوهم هما ولا تخدموا بيهم اي حاجه.
انا كاع هذوك الزياده راني قلعتهم. قلت لكم مش ريحه كما روحه، ماذا بكم ديروها هكا الحشيه وتخلوها تا غدوه من داك تنجموا تقطعوها ولا ديروها الصباح. شو لهنا كي جات ما شاء الله، جات كي تاع برا، جات قلت لكم بنينه، وجات تتقروش، جات بنينه بزاف. جربوها وقولوا لي رايكم كي جات. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم.